माशाअल्लाह। अरबी तकरीर पेश करने के लिए आसिफ शुआइब अहमद को दावत देता हूँ, वो आएँ और तकरीर पेश फरमाएँ। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहि الذين اصطفى أما بعد. رئيس الاحتفال المؤقر، أساتذة هذه الدار العلمية التربوية، وإخواني في الله، نحن نجتمع الآن في احتفال المعهد، فيسرني ويسعدني أن ألقي عدة كلمات حول الموضوع أهمية اللغة العربية ومكانتها. أيها المستمعون الكرام، كل واحد منا يعرف معرفة جيدة بأن اللغة العربية لغة دينية للمسلمين، اختارها الله عز وجل لكتاب الخالد من بين اللغات مع كثرتها وتنوعها، كما قال الله تبارك وتعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وما نطق رسول الله صلى الله عليه وسلم طول حياته إلا بهذه اللغة الكريمة، وكذلك أصحابه البررة الكرام كانوا الناطقين بالضاد. إخواني في الله، إن اللغة العربية لغة الكتاب والسنة، ولغة الدين والإسلام، ولغة أهل الجنة، وفيها ذخيرة كبيرة من العلوم الدينية الإسلامية، وليست أمهات الكتب الدينية إلا فيها. فلا يمكن لأحد أن يفهم كتاب الله حق الفهم ويتذوق بفصاحته وبلاغته إلا بعد الإتقان باللغة العربية. فلذلك عندما نطالع السير والسوانح لعلمائنا الكبار وأسلافنا العظام، فنرى أنهم كانوا يعرفون هذه اللغة معرفة جيدة، وبإتقان هذه اللغة الكريمة إنهم غاصوا في بحر الكتاب والسنة، واستفادوا بأمهات الكتب استفادة تامة، وتنزهوا في بساتين العلوم الدينية، وتمتعوا بنتائج العباقرة الإسلاميين، ثم استطاعوا أن يخدموا الدين والإسلام أحسن خدمة، وسعوا لإعلاء كلمة الله خير سعي. عصافير حديقة معهد، نحن نتلو كتاب الله العظيم ولا نفهم أنه بماذا يتطلب منا، لا نتذوق بمعانيه السامية ولا نتمتع بفصاحته وبلاغه. نحن نودي كل يوم الصلوات الخمس ونقرأ فيها سور القرآن العربية ولا نفهم معانيه العالية، فكيف تقشعر قلوبنا؟ نسمع كلام الله كله في التراويح المباركة ولا يزيدنا إيمانا، مع أنه قد ورد في شأن المؤمنين المخلصين: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. فيا أيها المستمعون الكرام، يجب على المسلمين عامة وعلى العلماء والطلاب خاصة أن يتعلموا لغة الكتاب والسنة نطقا وقراءة وكتابة وختابة، وعلى مسؤول المدارس العربية والمنتسبين إليها أن يعموا هذه اللغة القرآنية ويجعلوها لغة رسمية للمدارس الدينية الإسلامية، ويبدلوا بيئة المدارس إلى بيئة العربية، ويبذلوا كل ما يملكون من رخيص وغال لتوسيع نطاقها. إخواني في الله، إننا نرى أن كتب المدارس الدينية الدراسية أكثرها بالعربية، وكلما يتقدم الطالب إلى الفصول العليا يزداد عدد الكتب العربية، فاللغة العربية منزلتها كعمود فقري في المناهج العربية. إن عمت هذه اللغة الكريمة حتى تكون لغة رسمية للمدارس الدينية الإسلامية، أمكن للدارسين والطلاب أن يستفيدوا من الكتاب والسنة وأمهات الكتب ومن المواد الدينية الدراسية أكثر فأكثر، ويمكنهم أن يفهموا الدين والإسلام حق الفهم ويحاولوا لإعلاء كلمة الله في العالم كله على نطاق أوسع. إخواني في الله، عدد كبير من طلاب المدارس العربية
يريدون أن يتعلموا اللغة العربية نطقا وقراءة وكتابة وختابة، لكنهم يعجزون عنها لأنهم يريدون ويتمنون فقط ولا يجتهدون ولا يتحملون أي مشقة لتعلم اللغة العربية. فهل يمكن لأحد أن يدرك مطلوبه بالإرادة والتمني فحسب؟ كلا. ألا تعلمون ماذا قال الشاعر؟ إن الشاعر يقول: لو كان هذا العلم يدرك بالمنى، لو كان هذا العلم يدرك بالمنى ما كان يبقى في البرية جاهلون. أيها الأصدقاء، إن أردتم أن تتعلموا اللغة العربية وتتقنوها نطقا وقراءة وكتابة وختابة فعليكم أن تجتهدوا لها اجتهادا بالغا متواصلا حتى تدركوا مطلوبكم وتصلوا إلى غايتكم. كما قال الشاعر: الجد يدني كل أمر شاشع والجد يفتح كل باب مغلق. أخيرا أدعو الله عز وجل أن يوفقني وإياكم لما يحب ويرضى، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.